بتعمل زي فيديو. كده كاميرا. كاميرا؟ فيديو أصلا؟ فيديو أصلا. اتمشى كده. لا اتمشى عشان أجيب العمارة دي. بس. وشك بقى. تعال. تعال. تعال قدام العربية. Oh, what it was.
Du kannst sagen, das Video, da. Der Video, so. Was ist das? Ja, Rocky. مستني لما يمشي هيمشي تعرف تنظف الازاز ده بابا؟ باين اول ما مش هيتنظف هيطلع ميه بقى وبلاوي مش اكتر بس مش شبه دي كمان بس بس كده حلوة يلا
شغلك بتصور فيديو صح؟ أربعة وش No, no, I'm... شفتش البوليس بيكلمني دلوقتي؟ بقول لك ايه؟ خدت بالك ولا لا؟ لا، بقول لك ايه؟ قول لي بتعمل ايه؟